زين اش بان لك فهادشي؟ والو. كتبكي عاوتاني اسيا؟ عافاك ما تبقايش تبكي، راه والله حتى هادشي ضرني بزاف. بقي بعدا الحليب. خزنة هنا، بقي موراك. الحليب. ها راه. او زينه، خذي حقك. عطيني جغيمه. والله لا خديتي. الله والله. يرحم والديك. واش ما عرفت؟ كندير ليه تو تو، ماشي تو. Position très intéressante. امي شنو قالت français؟ بغيتك تحترم راسك شويه. اه. عطوك الله موليت وين خربتي. زين اش بان لك فهادشي؟ والو. نغيروها، نمشيو نشوفو شي طارو اخر. انا غنتحرك باش تبقاي تبقاي. انا راه مولف في الجبال. راه انا مولف، انا دوزت معاك شويه. هكا كنت حاصل على ودنا. سير سير. زيد زيد الوالده. واش غندير وليدي؟ كتاب عينا المكتوب. ربي ربي، الله اكبر الله اكبر الله اكبر. خلينا نريقه ويدير شحفت. اش زين. هذه هنا عطاتنا ديك المراه حويجات، الله يعطيهم لها في الجنه ان شاء الله. راه واحد السروال يجي قدك هنايا. فين هو؟ ها هو هنا. كاين تما. عطاتو لي قد ديال سعيد ولدها. سير الله يفتح عليك كما كسيتي ولدي، الله يكسيك في الاخره ان شاء سير الله. الله يخلف عليك خالتي كما كسيتينا. الله نريقه ولدي، والله الا جاتني الشحفه. ما جنتها كاس نقسم معاك. والده. آه. عندك الدريه بحال السيترو اللي فات. هلا وليدي. اه. اللي قلتي سيقتيك. ها دابا شربي وما غادا نريق، تسيقيش. غادا نريق. اعطي لها هذه وتاتي زايده علينا من المكتوب، ما صورنا كاع قيمة كاشير اليوم. بسم الله. قالت لك ضربي عطيدو، خلي الوالده تضرب حتى هي والله عطيده. بردات تقول الله حال بينا من البقره. شوفي كولي ديري عقلك، راه باقيين جوج الناس هنايا. صافي حبسي زكاي، نوبتك سالات. الوالده خشي فمك هاكي. راه خليه ليها تتشري على ذاك المحسن، الله يخلف عليه تا هوايا. قول لي ودابا اش كاين شي نصبه، كاين شي نبقاو حنا قبال مع الزباله، الزباله ما خدنا منها والو. ها داك الحليب. ورا الخبزه راه. ما عاد طلقي بعدا الحليب هنا، خزنه طلقي موراك. الحليب. ها راه. او زينه، خذي حقك. عطيني جغيمه. والله لا خديتي. الله يرحم والله والديك والله وليدك. لا خديتي. فيه الجوع من والله لا البارح. خديتي السيترو ديال البارح، شكون اللي كلاه؟ من اول البارح ما شكليت. صبري تتي، صبري. هاك. صبري. هاك هاك، ذوقني ندوقك، يلا يلا ذوقني حتى انا ذوقتك. اش كاين شي هوته؟ والو هاد الساعه بشويه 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 الهيفه. ما فيش. بشويه. واش كاين شي هوته؟ هادشي راه عيان، الزباله راه عياتنا. شوفي الجروه جابت لي واحد البلان. اشنو؟ ناضي. اش من بلاد؟ البارح جراتني من حوايجي وداتني حدا واحد مول épicerie. اييه. اش منك يا كاشيرات، اش منك يا فرماج حمر، اش منك يا خبز عم كعكع باقي سخون. والتدويف صحيح، حنا اش بغينا الفرماج؟ وامي وامي حنا اش بغينا بكاشير فرماج؟ انا كندويك على la caisse مفرقعه. قول ما كتشوفي ميمي. واش شوفي الطفله كتشوف لك في الحليب. ميمي انا عطاها تاهي حاط قال لي حليب، شدي مزاحنا معانا تاهي، شد كتبها لي وتشارك معنا الطعام. ما كاينش الكراد هنا لا؟ تا وليدي حنا كلشي ولينا فيها الكراد، ها تا من هاد الكلبه مسكينه ولا كلب ولا ما عرفت، وتا من نهار اللي جات مسكينه ما بدلنا لها حوايجها. انا راه شكيت فيه بنادم هذا. والله الا بحال حاضيه. على بالك. واش من جا داك الشفار كي بدات تنبحو. او تخرج شي سنين. والله الا لا هرب يا ويلي كيغري. ويا ازرق زيت. على الرجال هاد الرجال. وازرق زيت كيخرج لها في العش كتهرب. توحشك نار خليني اشوفك، دنيا اديتني عمري من لومك، يا لك ما قالوا لك سبب انتيا، راني في غبينة وعلى غيرك قلبي مات، قولي لي شبقى من العشق اللي فات، العشق اللي فات تبدلت عليه. اسيا حبيبه ديالي، ça va شويه؟ راه الفطور ديالك واجد في الكوزينه، راه بغيتي تنوضي تفطري يا حبيبه. انا دابا غنوض نمشي للخدمه. حبيبه صراحه راه vraiment هاد l'état ديالك راه ça fait mal، ما خليت ما درت معاك، شربتي كاع الدواء اللي كاين. C'est pas grave، الا مشات كزينه نقدروا ناخذوا شي كليبه اخرى من la même race. راه هي مشات لواحد البلاصه زوينه احسن من حنا فين كاينين. Donc s'il te plaît عافاك حبيبه ديالي، راه انت الوحيده اللي عندي في هاد الدنيا، ما بغيتش نبقى نشوفك بحال هكا كتعذبي. S'il te plaît s'il te plaît، بركه من هادشي. اسيا ma chérie عافاك جي عندي. عندي عشية ال cabinet نديرو une séance de thérapie شوية باش ما تبقايش بحال هكا s'il te plaît، حتى هاد la solitude وهادشي اللي انت فيه راه ما يمكنش. انا غنتسناك، d'accord؟ يلا bisous ma belle، bye bye. الله، جو زوين اليوم الصراحه. حبيبه جاوبيني، مالكي ما بغيتيش تهضري؟ حنا جينا اليوم ال parc اللي مولفه كتجيبي لي كزانه. شوفي الجو شحال زوين، شوفي الكليبات كيلعبوا. عافاك عافاك ma chérie، ما تبقايش في هاد la situation. صراحة راه ça me fait mal بزاف، ما خليت ما درت معاك. هانتي شوفي شوفي الجو شحال زوين، شوفي الوليدات الصغيورين كيلعبوا، شوفي هذيك الكليبه زوينة كتبكي. كتبكي عاوتاني اسيا، عافاك ما تبقايش تبكي، راه والله حتى هادشي ضرني بزاف. دابا شفتي البلاصة فين كنتي كتلعبي معاها ياك، وانا زعما كنجيبك هنايا باش تواجهي مع المخاوف اللي عندك. خاصك تجي للبلاصه اللي كنتي كتلعبي معاها فيها باش تخرجي هذاك الغضب اللي عندك لداخل. بكي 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 وخرجي كاع داكشي اللي عندك لداخل، حيت هكا باش غادي تتعالجي، وهكا باش ما غاديش تبقاي عندك هاد الاكتئاب اللي دخلتي فيه. سخفتينا وليدي، واش كاين شي فايده من هاد الجري؟ كاين فايده كاين. حط المعلوكه تمشي تلعب لي، سيري انت لهي. حبي سيري جيبي دويره، سيري. حبك اش من حب؟ سيري عندك دريري عاوتاني. سيري متقلانه. بسم الله. ها هي. واش شوف. هادشي قليل؟ هادي ديالك، هادي ديالي. الصريف. حصلت. الضائر يا هادي تاخذ صريف. واش قليل المجر كامل في هادشي؟ والله موت هادشي اللي فيه والله. مولا الشلح واقيلا. وما هذاك 400 هذاك زينة. كزينه كزينه، اش غتشري بها كزينه؟ جبت الصرف. لا، وهاي هادشي اللي 5 دراهم 120. هادي غناخذها لها كاشير. ترى ما فيكش الثقة. شتي ظلمتيني والله، تظلمتيني والله. حيت ولدي ما فيش الكذوب، ولكن انت ظلمتيني. قول لي ما شاف حتى واحد لا ما الزغب. شافني حتى شي واحد. وعندك يكون شاف شي ودابا واحد. انا غنكذب عليك. شنو حرت يديروا الكاميرا المسخوط؟ والله لا ما شافني شي واحد. واش غدير لنا شوية هذا راه قلال، علاش غاي ما يقضيو عا بهذا الشيء تيجيب لنا ما احسن. زوينة هاد الكليبه، زوينة هادي ديالي، هادي لا ماشي كزانه هادي يا حبيبه ديالي، ماشي كزانه هادي كليبه، عليها هادي كزانه، كزانه لا كزانه هادي كزانه، هادي راه ماشي كزانه اسيه، هادي كليبه كتشبه لكزانه. راه غيجيو ماليها، راه غيجيو ماليها. كتبوسني الكبيده ديالي، كتبوسني. زوينة هاد الكلبة، زوينة. اسيه يا اسيه كتهضري، اسيه كتهضري. كزانه توافقين. مي انت شكون هذاك تيلعبوا بالكلبه ديالها؟ هادي بانت لي بحال ما غدير لي الرودو. والله الا شاداها ما عرفتي تعطيها تاكل. راه سايرة تشرقم فيها. باينة لاباس عليها. وامي انا دوق عليها وتجابها الله. وتنوضي شوفي لي الكلبة، قال لك هاو جاب الله، شوفي الكلبة. صح، لا برك برك نشوف. خلي حداك الميكا، خلي حداك. اسيه والله تفرحت، كتهضري كتهضري. لا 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 كتهضري. هادي راه الكلبة ديالي. لا صافي، لا لا واش لا لا نسطيها؟ شوف شوف عافاك، خلي لها الكلبة، غير خليها لها، انا غادا نهضر معاك. يلا نوضي، اجي اجي، انا الكلبة ديالي. اجي معايا، انا غنتفاهم معاك. اجي اجي يا لاله، اجي انا غنتفاهم معاك. الزينة ديالي كبيده. مولاي مشاي. فز فز. شكون هاد السيد يا لاله؟ شكون انت اختي؟ هذا ولدي. اسمعني، هذا شكون سيادتك؟ واش انت هو مول هذيك الكليبه؟ انا هو مول المشحومه. واخا اسمعني عافاك الله يخليك، بغيت نتفاهم معاك. انتم سمعوني اختي، دابا 3 سنين باش ماتت لها الكليبه ديالها. شكون هذاك البوكوس اللي تحت العيون؟ هذيك السيدة اللي جالسة تماك، احترم راسك الله يخليك. معاك. سمعني، ماتت لها الكلبة ديالها هذه 3 سنين، ومن نهار ماتت لها الكلبة ديالها وهي ما كتهضرش، دخلت في حاله ديال الاكتئاب. وشنو؟ انا اسمع، خليني نكمل لك الهضرة اللي كنقول لك. انا ال psychologue ديالها وختها، والحالة ديالها vraiment 3 سنين وانا كنتقاتل معاها ما كتهضرش. دابا مني شافت الكليبه ديالكم كيسحاب لها هي كزانه، الكليبه ديالها سميتها كزانه. دابا الله يرحم لكم الوالدين، الا كان ممكن بيعوا لي الكلبة ديالكم، الثمن اللي غطلبوه غنعطيه لكم. المهم هو اختي. انت دي السيرة تقول. عافاك، الله يرحم لكم الوالدين. ونبيع ولدي ما نبيع الكلبه. شوف يا اختي، شفتي لاله، شوف السيد هو مول ال psychologue. الكلبه، هو اللي غادي يهضر معاك. سمعينا madame psychologue، راه نبيع لك كلوتشي، نزيدك معاها الطيحان وما نعطيكش هذيك الكليبه. هذيك هي رزقنا. نعطيك فيها 40000 ريال. ويلي، 40000 ريال. 40000 ريال ضربناها دابا. عاد حماد مول نعطيك فيها 5000 درهم، 100000 ريال. لا. دوي بالريال، دوي بالريال. 100000 ريال أسيدي. 100000 ريال. اش ما بان؟ ما موافقاش. مي مي. شحال بغيتو؟ قول لي عطاونا الثمن. عطاونا فيها 2 المليون واحد تا شنو؟ الكاوري. 2 المليون. حتى داك الكاوري اللي جات. 2 المليون عطانا ديال. ودابا راه وليتو كتنصبوا عليا، هاد الكلبه راه ما ساوياش 2 ولا المليون. لا، سيري خلينا نديوها وسيري بحالك. شد الكلبه هادي راه كتمشي على رجليها، كتدخل طوالع. انا ما هامنيش، تقدر تكون تهضر، ça m'intéresse pas. انا اللي هامني هو ان الكلبه ديالي كتبغيها اختي، هادشي اللي بغيت. غنديرو معاك بيع ونقال. قول. غنمشيو مع بمعنى الكلبة. بالعربيه. كيفاش نمشيو مع الكلبه؟ زيدينا 5000 درهم ودينا جمله. نتوما بهاد الحاله وهاد المنظر دخلتكم انا لداري، كيفاش سيري اختي. شوفي نقول لك خلينا واحد القضية. الكلبه ديالنا. انا راه قبل ما ندلل ونمشي للزنقه راه كنت كنطيح 10، غا باش نقول لك، راه نقول لك. تبوزا علينا، انت باغا هاد الكلبه وباغا تبوزاي. نتوما فين ساكنين دابا؟ انا ساكنين حديت ورا حديت الشمس. المداوديه، حدا تما فوق في العقبه واحد خنيشه والكلبه اشنو ديالها. سميتك؟ سماك الله. يونس. واخا يونس. انا سمعني السي يونس. امو هنيه. يعني ما عندكمش فين تسكنوا، ما عندكمش دار؟ لا، ما عندناش. واخا، عندي لكم واحد la proposition très intéressante. امي شنو قالت فرونسي؟ بغاتك تحترم راسك شويه. سمعوا، عندي واحد الدار مسدوده، غنعطيها لكم، غتسكنوا فيها، d'accord؟ وغندير لكم un salaire ديال 40000 ريال الشهر، شهريا غدوز لكم. bien sûr، bon l'état. ولكن بواحد الشرط، ان الكليبه ديالكم غتعطيوها ليا، غتعيش معانا في الفيلا ديالي انا واختي. لا. non. بنتي non. هادي. non، c'est pas possible دير non. كيفاش non؟ انت ولدي نتوما تعلم qui فرنساويه. avec lui la maison de moi، غتسكنوا معانا. ما تخليش، هذيك راه بنتي، تتخلي على بنتك. لا يربح، تبعوني. سير تبعينا، الا باغا شغل زيدي تبعينا. هنا، اجي ولا هنا، ما طلعوش للطوموبيل ديالي بهذا الشيء، اوف، dégueulasse. في اختي، كي جات معاك الباندا؟ ويلي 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 ويلي، الزيونات يا اختي، الزيونات. شوفي الكزينه كي درت لها. ويتو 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 يا اختي، من نهار جبنا هاد الكزينه الاسيه ورجعتي اختي اللي كنعرفها. عرفتي؟ صراحه عاد باش فرحت. عرفتي اختي مروه، هي دابا موالفه سميت كزينه، حيت يونس نهار لقاها لقى عندها واحد السنيسله هنا مكتوبه فيها كزينه. ايه راه بصح، راني شفتو تيقول لي كزينه، مني تلاقينا به اول مره تيقول لي كزينه. وراه واقيلا كانوا كيتفرجوا في نفس داك الرسوم اللي كنا كنتفرجوا فيهم، كزينه la guerrière. ايوا شوفي، راه اصلا هاد كزينه رسميه معروفه، فنيونه يا اختي هاد البنيته، وتهليتي فيها، حيدتي منها مسكينه دوك les puces اللي كانوا فيها، راه vraiment كانت مسكينه محنه ديال بصح. ايوا دابا حبيبه ديالي، فوقاش غنرجعوا لدارنا؟ راه حنا جلسنا هنا بزاف دابا، راه une semaine وحنا جالسين في دار لاله زهره. عرفتي اختي مروه، نهار ماتت لي الكلبه ديالي قلت عمرني غادي نعيش هاد الاحساس، ولكن من نهار لقيت كزانه قسما بالله ردت لي الحياه، وليت اسيه وحده اخرى. كنت كنحس براسي كنموت نهار بنهار. الله على فرحه، دابا عاد باش حسيت براسي رجعت لي اختي. اختي اللي غادي كنعرفها. نطلبك واحد الطليبه. شوفي كزينه كيفاش مرتاحه، ولكن تكون مرتاحه اكثر كون ديناها للفيلا ديالنا، عافاك. راه انا بالمصب عليا نمشيو للفيلا ديالنا، انا راه ما مستحملاش نبقى عايشه في هاد الدار، راه déjà قلتها لك. وشنو الحل؟ وهما قال لك ضروري نكونوا مع كزانه، وانا عمرني نفرط فيها وما يمكنش ليا ما نكونش معاها. انا راه جبت حوايجي كاملين باش نبقى في هاد الدار اللي لا علاقه. ولكن راه ما يمكنش نديهم معانا. كنت اسيه، راك شفتي ال niveau ديالهم، شفتي اللبس ديالهم، شفتيهم راه كانوا عايشين غير في الزنقه. اسيه، انا جبتهم لدار لاله زهره اللي كان خداها ليها الوالد الله يرحمه، لان عرفتها هي الدار اللي كتليق بيهم، اما الا ديتهم زيدون. للفيلا راه ما يمكنش. اختي مروه، بسبب هذوك الناس باش رجعت لي حياتي الطبيعيه، وغنهز كزانه وغادي نهزهم وغنمشيو للفيلا. لا، هذه هي اللي ما غاديش تكون، سمحي لي يا اختي اسيه. صافي ولكن اختي، صافي. تنجحوا كي دارت عطاتها لك. وانتي شوفي بعد المجحومه البياسه اللي ضاربه. راه والله شفتها، شو ديك؟ معروضه للعرس، معروضه للعرس، شوف. والله الا كاسيه حتى شوف. وقالت لك لاله راه سمعتها قالت لك ما تخيط لها قفيطين ديال الجوهره. خليهم، والو راه لاباس عليك. انتوما ما ضربتيش. قول لي انت قالك هادي دار الخدامه داداهم. شو داير دار الخدامه؟ وشوفي كيفاش دايره، عن الله الفيلا، قال لك الفيلا يجري فيها عود بريت ويسخف. ويلي ويلي، وداداهم كان عاطيها الله سيدي. وانت تشوف راه كتصدق لهذوك الشارفات اللي بحالك المي. ويلي ما تعيرنيش، وتقول لي شتك عمتي وصاعة الحمام. عرفتي شي قرية طاح مني. دخلنا عليك. شي والله قرية تحسي. طاح مني. عرفتي شحال هادي ما عرفتي على ديك القرية قلت لك عرفت. نشد نعذبها. اللي كانت داخل في دارك. لقيتها مخبيه لي هنا بين الودن. الله يا وليدي الله. قدوك. فكري حال الزينات. انا نشنق وهي تشنق. يا وليدي تكرمتي. راه واحد الشامبان شراتو لكزينه، حمت بيها انا وكزينه. ويلي الكره ديال الكلاب. لا ماشي مشكل، يصلح لينا. عاود لي هذه دايرة في عيد الكونه ومفرشه لها، تي مفرشه دوك المانطات تاع باير الصغيورين اللي تيديروا دوك الدراري الصغار اللي لاباس عليهم. وكي درتي ثلجه تفيدك وليدي. امي تا دخلت عندهم البيت، ياك لقيتها داير لها كونه وبالزعال وبالضوا وملبساها ومغمضاها، قالت لك باش ما عظيمات ما يخرجوش لاوين. ولكن راني زيتها تسلت، هي راه بركة تشخر في البيت. اش بان لك امي؟ نقات. ومن ناحية تنقات حتى شو كاين اللي تسلت في عوينات راه خيال القروي. ومعنا كان طاير شي هذاك الحجر ديال الزبالة كاع كانت تروح. وحتى شيرات عليا بحجره كذوك زات فمو شيرات عليا. من واحد الناحية تنقات، هي تنقينا حتى حنا. حتى شي بيجامي شرات ليا. ايوا. شرات ليا ثلاثة اخرين. كنتي عاش ميكيره في التير. الحمد لله. سير بنيتي، اش وليت نسميها بنيتي؟ الخير جا معانا. مابقاش دابا مجحيمه. خير جا عندنا. الله يرضي عليك اخويتي، كي بسببتي دخلنا لهاد الدار ديال الخدامة. ويلي هذا راه قصر ماشي ديال الخدامة هذا. شوف امي الا عرفنا ويلي كيفاش شوف غادي التلفازه نلعبوها. قداش يقولك ديال امهم زهره. امي ماشي امي زهره كانت عايشه هنا الملوكيه. والله الا كانت ديال امهم زهره. داو بزانة يا ربي ما يكونوش داوهم ومشاو في حالهم. شنو غندير؟ شنو غندير؟ سير عذبتني عطا الخلا. علاش خرجتو كزانه بلا خباري؟ شنو كتجيكم؟ ها ويلي قالت كتجي تجيكم، واقيلا راه كانت ديالنا حنا الاولين. شنو كتجيكم؟ كيفاش شنو كتجي؟ كنعطيكم خلاص كل شهر. واقيلا بنت عم ولدي، تا بنت عمك ولا بنت عمي انا؟ واقيلا بنت خالي، راه الكلمة ديالي نشري فيها. اخر مرة تهزوا كزانه وتمشيو. شتي اللي بغى يدير اخر مرة. شتي اللي بغى يدير الخير هاد الواحد. هاد الكلبة ديالي انا. راه واقيلا ديالنا حنا الاولين. امي باش نسولوها كزينه تي ديال من؟ ديالي. زينة دوي معاهم قولي لي. النهار الاول ما تعطيهاش ليهم، قلتها لك ولا لا؟ ها ديالك. ديالي. ديالك. اخر مرة تهزوها. سمحي لنا. دوز حنين تدوز الله يشافيك. والله كنا ديك اشي تجيك يا اختك ولا تجي والله لا شتيها. ما كاين لا مو الا جده. ضربانونا بحال بغا يلبسونا بالغوص. ايوا الحمد لله راه لبسونا شحال هادي. كيفاش قالت لك الكلبة ديالها؟ ما فهمتش ما أنا عرفت زعما. قالت لك اخر مرة تقربوا ليها. اخر مرة قرب ليها؟ ما عرفت. ما ملي كنت انا كنحيد من اللحم ونشري لها كاش. وما عرفت تقول لها لا لا هي. ملي كنت انا كنبات نتقاتل مع الكراد ونخليهم يلصقوا فيه وما تلصقش في الكلبة. الله يرضي عليك ولدي، غدير معاه شي حل. اما تزيدنا في ال salaire داك ربعه راه ما قادنا حتى زوج. شوف امي. اما تزيدنا ولا نهزو كلبتنا ونزيدو. اسمعي، العقل المدبر ديال هادشي كامل هي هذيك اختها مروه. تدور في عينك الميني قاطعات. انا غنمشي غندوي معاها نقول لها شوفي وحده في الجوج، هي تزيدينا في ال salaire هي غنهز المجحومه ديالي ومن هنا داز. تخاف خاطر ترجع تسكت ثاني وتزيدنا. اي هي قالت لك انا خرجي الكلبة الاخرى. حنا مريضه راه قيله مريضه. شي اللي بات لي باش ختها دخلتنا موالفين يدخلونا. شي دول كيكونوا لاباس عليهم كيكونوا مسكونين. راه قالت لك جاتها صدمة ما تلاقي. ماشي صدمة، انا نقول لك امي شنو كيكونوا مسكونين. ويلي الناس ما جاتهم الصدمة على ولادهم ماتوا، هذه جات على كلبه. ضحكي كتشوف فينا يوم زين. خرجوا فين داوك؟ داوك ويلو يا اختي على الزينة، ديك الزينة هادي راه الفنون. انا راه طالع عليا الدم اختي مروه. مالك يا بنتي ليا ماشي انت هذيك. ماشي لقيت هنيه ويونس مخرجين كزانه ما عرفتهم فين خرجوها. اسيا ma chérie خليهم يخرجوها راه c'est pas grave، راه déjà كزانه حتى هي راه كانت عايشه معاهم 3 ans دابا. donc هادي وا دابا خسرتي ليا la surprise. شوفي جبتها لك زينة. Merci beaucoup ma belle، زوينة. ياك واعرة. لبسيها ليها. هوب هوب وين يا الزينة، نشوف يا نشوف. وشوفي بحال علمني الله. عرفتي علاش جبتها لك؟ درت فيها هاد الخريشيشه بحال هكا باش ملي تبقاي فين ما مشات كزانه غتسمعي غير داك صوت الجرس تعرفيها فين كاينه. ميرسي حبيبه ديالي، انت الوحيدة. انا عندي من غيرك حبيبه ديالي. عرفتي من غيرك انت اللي عندي في هاد الدنيا، كون ما كنتيش انتيا الله بسبابك وبسبب انك طلبتيهم جابوا لي كزاينه تبقى معانا. الله يخلينا لبعضياتنا. ودابا ما تبقايش تخافي عليها، ها هي دايراها شفتيها وراه فيها حتى ال GPS، الا مشات لشي بلاصة تعرفيها فين كاينه. ياك صافي انت ناضيه اختي. يعيش يلا بصحتك وراحتك مع الشيخ. يجي كوبيده ديالي. يلا bye bye. كتبغي تبوسيني يا الخوينزه، كتبغي تبوسيني هي انا سناسل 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 يا اختي، يا اختي الزينة ال beau gosse الفنه ديالي. الله. ويلي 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 على هادشي. مي والتمال كالزغبي. تشوفي ال pièce الحرر. انا الزينات مساوينه. عرفتي على هذا. عقلت عليه، محمد هاز صبعو. محمد هاز الصبع، واش من راه كانوا محمد؟ جايبين لهم زهره ولا داداهم ولا الجيب. ضربي تما حل هذاك اللعيبة. هذا في الشوطيه ديال الفوق غيجيب 5 درهم. هذا تا هو غيقضي. اش بالك في هذا fixe؟ هذه اللي ساويه الثمن نحاس. ضربي هذا تا هو. سير سير. تا هي تنفع هذه، تا هي تنفع، تا هي تنفع. شتا بلاتي هما، لا بلاتي، تا هي تنفع. غادي نضربوها تا هي. ترى نحاس هذيك ساويه، سير. امي، قال لك واحد المثال، قال ما. هذيك سميتها. ما. هادشي؟ سنطرفوا لكم هنا. شتي التقضيه ديال الاسبوع؟ التقضيه ديال الاسبوع. بغيت نمسحهم ليكم، عمرنا غبرة بنيتي. عمرينا غبرة ولا حوايجك وباغا تخرجي؟ باغا ندير الكوزينة نمسحهم. تليفون. يا سبحان. فين كنتو غاديين بهادشي؟ كنت غادي بها. فين كنتو غاديين بهادشي؟ فين غادي يا اختي مروه، اش غنقول لك، التليفونات ولاو كيصونيو هاد الايامات وكيجاوبوني هذوك اللي كيجاوبوا. كيصونيو هاد الايامات. حط داكشي، سير عليا، حط حط، سير يلا سير، حيدوا عليا، ما بقيتش باغا نشوف كمارتكم. حيدوا عليا من، سيروا لبيتكم ولا سيروا شي بلاصة. حط عليا التليفون وسير. زيد تبعني. حيد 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 عليا من هنا. صدقوا الشفاره، داكشي اللي ظنيت فيهم هو اللي كاين. Normalement les bichons ما كيكونوش كيحيدوا لهم شعرهم كامل. امتى كيحيدوه؟ حتى ما كيمشطوش ليهم الشعر، يعني نتوما ما كنتوش مهلين فيها. لا، انا غادي نشرح لك دابا. les bichons هنا في الدار، في الزنقة مجحوم. ماشي مجحوم، هادي caniche ديالي والكبيده ديالي. هادي كانيشه، ولكن في الزنقة حيت كاينين الاعداء، كلاب بحال كيحقروا عليها، كيعرفوها مرا. شنو درت انا؟ انا ضربت ليها الواحد باش تولي تبان ذكر، باش تحرر الكروه. اصلا ما جاتش معاك. لا، جات معايا. نعطيك فيها مليون وتخرجوا علينا من الدار. شوفي الكلبة، انا عندي ما كتباعش بالثمن، انا كنبغيها. داكشي علاش. كتبغيها هي ولا كتبغي شي واحد اخر؟ في خباريش. واسفيس. بنتي ليا بارك هنا، ماشي على قبل هادي، ماشي على قبلها، حيت كون كنتي على قبلها كون راك كل ساعة شاده عندك. حصلتك ديك النهار كتناصر فيها، النهار لقاك تناصر فيها هي مخلوعه منك. فاش تكون حداها كتهرب. سيري حبيبه، سيري لبلاصتك. فاش كتكون حداها كتهرب. تسولك الله يجازيك بالخير، واش هذا زينك ولا مركباه؟ مسلفاه. على عيون. جيت لي الشعر. لا، دابا ما حد ما كاين حتى واحد، كتبت واحد القصيدة، كتبت حتى الطوار. قول لي، نوليو نبغيو بعضياتنا وتخلي زينه. ودابا الانسان بدا كيدوي، انسان دوا. بصح تخلي ليا. ونخلي لك الكلبة ونخلي لك قلبي ونخلي لك شي الكبده، انا ماشي لك الكلبه. اصلا انا كنبغيك حيت عندك زين. موجد لك واحد قصيده. عيونك عيونك غزال، قلبك مثل قلب الحوت لا يتسع لرئتين صغيرتين، كم أعشقك وأهواك قبل أن أراك. هذا شعر. أنت والكلبة سواسي، أنت والكلبة في قلبي سواسية، ولكن مقامك مقام حامي. يونس، سير شرب خويا دواك، صافي. خليني نكمل. ما تخافش. ما مني كنبدا نقول ما الشعر. مولفش بالحب. زينة طلع لك في راسك. فاتني نطلع حرام. طلع شي لا في راسها، عطاتنا ظهرها. ياك ما مشي. شو عطاتنا ظهر؟ انا ديما كيعطيني بحال هكا بظهرها بكو عليها. مي مي. انت مالك؟ خاصك انت باقي كاع ما حليتيها. شوفي، انا غادي نحسب لها ثلاثه، غنطردقها. يا ويلي خويتي البنك بكري، يا تحل راه ساهله في الحلال. انت شديتي الحكة جاتك خير. ولا عليك، سير المكانة تاعي راه ساويه. صافي سير. غتجيبينا من الحج ولا منين جايبينا؟ سير امي، شدي شدي شدي. انا سير. هو قرب نحيد هادي، شدي الحكة الحكة الحكه، شدي ديك خيتي تكون جاية، شدي. شوفي، ناري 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 ناري، امي باينة شاريه، ديك خيتي شاريه مليحه. بلاتي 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 امي بلاتي، tournevis tournevis بلاتي. طورنوفيس؟ اش كدير؟ ايه. اش كدير؟ يبغى يصاوب عليكم، شافها بحال تتزعزع. كتصايب فيها؟ ولدي معلم تبارك الله، يدير كلشي، الله يرضي عليه. كتصايب فيها؟ الله يرضي عليه، يعرف كلشي. قولي لي، خديتها من كوسموس ولا من مرجان؟ حتى هي بغيتو ديروا لها. لا بنيتي، حرام حرام حرام، يصاوب عليكم. بغيتوش تشدوا معنا الطريق؟ بيني وبينك الله عز وجل الا كذبت علينا، راه اخي بحاجة هي طيحي لي طيحي الباطل على عباد ما الله. كنطيحش عليك الباطل. حنا يونس. مع ختها وحنا مع الجحمويه. واش انا جبتكم للدار باش تبداو تكشطوا فيها وتبداو تبيعوا المون النخاله؟ اختي راه شتينا، راه كنا عايشين في الرفاهية مع كزينه. كنتو عايشين في الرفاهية؟ اييه. نسيتوا ايامكم، نسيتوا الخنز اللي كان فيكم كل معانا، نقيتكم وجبتكم وليتو بنادم. راه تشمشم لينا عا شي بحلابه ولا شي حاجه، نلقاو المشروع عامرين. عرفتي كنت عطلتي عاد دقيقه، البيت قرب يخرج. البيت خرج. فين غدير التلفازه؟ فين نديو كتغدي؟ نحولوا البيت. والمشكلة كتمشيو تبيعوها غير بنص الثمن، واش عرفتوا يا التلفازه؟ بغينا البيت اللي باركين فيه ما فيهش تلفازه، وين غنتفرجوا؟ حيدوا عليا، حيدوا عليا، صافي. سي سي ما ندوي ما معاك. تدفعينيش، ما تدفعينيش. حيدي عليا. ولا غنهز بنتي ونمشي. سير امي، سير سير، ما ندوي معاك. حيد. لا لا مروه، أشنو عندي بغيتي؟ معاك شي هضره طويلة والله. يلا قول اش بغيتي. كيف ما كتعرفين انا وحداني ومسكين ومرا رجال، بغيت نقول راجل رجال، وما عنديش اللي يكون ليا في كتافي، اللي تكون ليا في كتافي. وما واش كتفر عليا انا راسي بهاد الهضرة؟ انا قلت مالي؟ زعما، قلت زعما زعما اختك اسيه غتبقى بوحدها. ايوا. اللهم نضربو كحل في الابيض. كحل في ولدو شينوي. اش قلتي؟ أه؟ كحل في الابيض. اختي اسيا العلوي تزوج بك انت حوتاله ديال المجتمع، حيد عليا من هنا. ايوا. حيد، حيد غسل من هنا. البيت طاب حيد من هنا، والملحه. حيد حيد. الا كان شي حيد، العلوي درنا فيكم خير غير وندمنا. منصوري. درنا فيكم خير وندمنا والله. حيد عليا من هنا، ما تندمنيش على النهار اللي دخلتك لهاد الدار. نتوما راه الدار ديال لاله زهره ما تستاهلوهاش، هاد واش جبتكم للدار واش درتو ليا؟ اما كنت ديتكم للفيلا كون كشطتونا. ناري ناري، هادو خاصني ليهم شي حاجة باش نطيرهم من هنا، ما يمكنش يبقاو ليا في الدار، ما يمكنش لانهم كارثة. خرجه زوينة ياك. ربي كنقول لك والله انت الحياة مريضه. سيري يا بنيتي، سيري شي بلايصك، سيري خدموا مع خالتي، سيري. زينب شوية عليها. شوية لا. هو شوية، قول لها سيري. بسلامه. أيوة، حبيبي. بسلامه. راك تقلق، قول لها بسلامه. قولي لي. كي دازت الخرجه زوينة؟ والله تناري. واش بصح باغيني؟ الله يخلف بعدا داك الشيء اللي خسرتي اليوم، الله يجعل الله يرد لك بساعة الخير. ماشي مشكل، انا عارفك لا خدمتي غترد عليا. ان شاء الله، ان شاء ما الله. تقوليش شي مرة واحدة. نبيع شي بياسه صافي. صافي، من بعد طلامط عيني في طلامط هاد المرة. انا بغيت نقول زعما طلامط خاصني ندوي مع الوالدة باش تغسلهم، فهمتي؟ قداش وليتي كتبغيني؟ واش شي شنقول لك، شي بحر وشوف تشوف. اهلا حميشه. يلا انا نمشي. يلا عطا. نمشي نبدل الكزانه. سيري. توسخي. سيري. باي باي. باي باي. سلامه. على من هذاك ماشي هو هذاك الشمكار؟ هذاك؟ لما كتصيفطي دوك les bisous لداك راه الشمكار. يونس، سير البيت، قلت لك سير البيت. اخر مرة جيت وقف حدا الباب وجبدت تلوط بيا، انا راه انا ما كنتزوجش، اختي ما تخلينيش نتزوج بواحد بحالك. شوية عليك، شوية عليك. ياك؟ شوية عليك، رشتك بعينيا كتصيفطي ليه les bisous، واش من نيتك؟ واش ما ولا عرفتي كيفاش كندير ليه تو تو، ماشي تو. اسيا راني ما كنرضعش صبعي، غتقولي لي كنت كندير ليه تو ما كنتش كندير ليه مح، غنطيقك. راني كبر منك وعارفه اش كيدور لك في داك الراس، وهذاك الشمكار بالضبط عارفه اش كيدور ليه في راسو، وعارفه شنو هي الخطة اللي لعبها هو وديك الشمكاره ديال مو. ودابا غتجمعي راسك وغتقلبي عليه، والا ما غادي يعجبك حال. دابا انا نشرح لك. دابا يونس قال لي باش نعطيك زينة غنولي انا وياك نتباغاو، وانا غنولي نبغي، غير كنكذب على راسي فاش كندير انا راه ما كنبغيش، وباش هو يخلي لي كزينه. وشوف اصلا كزينة كيفاش كتلعب في الدار، وكون ما كانش هو ما كانش تكون كزينة، وما كنتش غندوي والله ما نقول مح ولا نسكت، وفهمتي؟ هذاك التبهلان ديالك ما تبقايش ديري عليا، راني اختك كبر منك وراني عارفه اش كيدور لك في داك الراس. دابا انا كنعطيك اخر انذار. اصلا انا ما غنتزوجش بشي راجل اللي غادي ما يبغاش ليا كزينة وهو اللي يضربها ليا. ما تزوجيش كاع على لا وزايدو. تزوجيش بداك الشمكار. وزايدون يونس كيبغيها وما لقاش احسن منه. كيبغيها ولا ما كيبغيهاش كيبقى شمكاره حبيبه ديالي. دابا غتجمعي راسك شمكارة وغتقلبي هي عليه. اياه وليت انا هي الشمكاره، ودير خير ما يطرابيس. جبنا ليها الشمكار للدار باش يجيب ليها كزانه ديالها، ولا دايرة ليا هاد الحالة. ولا انت حيتاش ما عندكش الراجل، يلاه فهمت، وانا باغاه حيت هو باغي كزان وغيتهلا فيها، يلا موشي بالسم. عنديش وانت يا الراجل. عمرك غتزوجي، تبقاي بايره في عمرك 40 عام وما تزوجتيش. يلا. اش عندي ما ندير بداك الشمكار وامو بزاف عليك. هادي راه نسيت راسي، هادي راه زينة زينة شراو ليها مدجة. كي جاتك المدجه؟ زوينة شراتها لها. سميتها السلسلة ديال الكليبات الصغيورين بحال هكا. وحنا عندنا مدجة هادي. خالتي بغيت نسولك. سولي بنتي. بغيت نعرف علاش مروه ما كتحملكمش، غير الدور وتقول لي شتا الحصة كيشفروا، كنشوفهم باغيين ياخذوا التلفازه، باغيين ياخذوا الثلاجة، باغيين ياخذوا الذهب. ديالك. كاينه شي حاجة تما؟ لا. كاين والو بنيتي، هذيك اختك راه ما حامله لا ما قابله. انا على وجهك تيباركه هنا نزل عليك قالتي عليا تيسير عليا هي. علاش درتي فيها؟ ما. اش فيها؟ خليها تسرح مسكينه، راه لها واحد الحوك تاع الحوت تاكلو. لا، كتاكلش الحوت. لا، داك تاع كتاخذ croquettes. هي هذاك اللي بحال الحبيبات. اه. راه شريت لها الفران قبيله. كتجيب لها الحوت السردين خالي. لا، شريت لها داك اللي يقولوا لي. كتاخذ ال saumon هي. لا، انا مصوره فيه كلب. قولي بنيتي. اه. هذيك اختي مالها خايبة وقبيحه؟ راه حيت قالت لك كتحصلكم، قالت لي يدهم خفاف، بصح خفاف، انا قلت لها تقال. والله يا بنيتي، والطعام اللي تشاركنا ما نمثلكم شي حاجه. نتوما درتو فينا عا خير، دخلتونا من الزنقه، واخا كلبتنا ساويه الثمن، ولكن على وجهك تي ما كنتيش هضره وهضرات كليبتنا. راني فرحانة من ردات لك الصوت ديالك. هذيك اختك شوفي اش غديري، جري عليها، الله يرضي عليك بنتي. الا بغيتي نبقاو عايشين معاك مع كليبتك، جري على اختك، راه غادا تبقى تتفرقنا. شوفي، انا راه ما يمكنش نجري على اختي واخا هكاك، ولكن غادي نقولها تمشي للفيلا. اصلا هي زايدة في الدار، هي عندها الاشغال ديالو، ال PC وداك الشيء والخدمة اللي كتخدم، عندها كلشي في الفيلا. غنقول لها سيري وصافي، خليني معاكم. واصلا انا ما نبقاش جامعانا غير الكلبه، هو اللي جامعني حتى ولدك يونس. راه وليت انا وياه في واحد العلاقة وغنولي انت تولي عدوستي. واش تقبلي؟ ويلا بنيتي نقرب دوك اختيني ونقبل التراب اللي تمشي عليه. راه عجباني شحال هادي، مبغاش نقولها ليك. صافي، ولكن نمشيو. ولدي عجبك. نمشيو عند ال notaire كتبي لي الكلبه. يا ويلي، نكتب لك راسي، نكتب لك حتى ولدي. الكلبه، بغيت الكلبه. وكتبي لي انا والكلبه وولدي. فاش نمشيو عند العدول ندوزوهم بجوج. صافي صافي، الله يرضي عليك. هاد الدار في سميتك ولا في سميت باك؟ هاد الدار في قلت سميت زهره. ولا غير عطيناها لها تكون فاهمه، راه بسميتي انا هاد الدار، والفيلا بسميت اختي، حيت با من نهار مات عرفني انا باقا صغيره، قال لها انت اللي غتاخدي الفيلا وهي غناخذ لها الدار، ونهار غنبغيو نقسموا الورث غنقسموا الفيلا والدار ونتقاسموا الفلوس. هادي ديالك ضرب. هادي ديالي انا. تبارك الله، واخا صغيرة معليش. معليش، ولكن راه عندنا الفيلا، راه غادي نطلب اختي. Allô؟ Oui. عاوتاني جا le même patient. D'accord. ادخل وليدي ادخل. سمح لي سمح لي، عافاك، انا je te rappelle، je te rappelle. شكون ما جيتو تدرمتو بديتو داخلين؟ فين جايين؟ ما كتعرفوش تدقوا، ما كتعرفوش تستأذنوا. وقيلا دارنا. كيفاش دارنا؟ داركم؟ ايه، هي دارنا. باش انا دخلتكم النهار الاول من الزناقي ومن الطوار والزبل باش تقولوا لي دابا؟ ايوا ايوا، جمعي جمعي، الا فيك ما يتجمع جمعي، لا الطور والزبل. كان ابوك صالحا. الله اختي ما تعرفش بشويه. سمعيني سمعيني. ما تبقايش تعايرني بالفرنسيه. سمعيني، الله يرضي عليك، سمعيني. اول حاجة ما تهزيش عليا صبعك وما تهزيش عليا صوتك وما تهزيش عليا فمك. ثاني حاجه، la prochaine، كيفاش كيقول لها، étape deux، étape deux، étape deux، هاد الدار هادي la maison de moi، OK. Étape 3، étape 3، انا ومي معفنين، طلقنا العفن ديالنا في هاد الدار هادي، يعني راه بعد كي غديري تخرجينا. عيط المحامي، خشى حنا نبوت نبت هنايا. انا ما حيدتش، انا عقلت على راسي تزاديت هنا، شكون ولدني ما عرفتش، قال عيني. اصلا الدار ديال مرت ولدي، الله يرضي عليها، هيك الدار في سميتها، راه ولات في سميتي انا وولدي، حنا ثلاثة بينا، ما غتفرقنا الا الموت. مرت ولدي الزينة والقامه، يا ربي الله يحفظها. يعني ما خرجتي لا خوتي تاعي شاريه عينيك اخوتي عم مشرقين، يا ربي السلامه، نسال الله العافيه. اشنو؟ مرت ولدك؟ اين عام زوجتي ولدك لاله اسيه العلاوي؟ قالت لها مرت ولدك. انت راه واقيلا وليتو بديتو كتحلموا بالالوان. راه انا اللي في ايدي كلشي. شتي هذيك اسيه اللي كتقولوا باللي الدار ديالها، راه اصلا مني هاد 3 ans مني كانت مسكينه في la dépression، راه ولا كلشي في ايدي. يعني الحاجة الا بغيت نديرها انا عاد باش غادي تقدر دير، اما هي راه ما كتقرر، ما كدير حتى شي حاجه، راه ساقطه عليها الاهليه. Donc دابا غير ديروا في بالكم، الا كيسحب لكم راسكم غدوروا باسيه تقولوا راه هبيله، اجي نديروا فيها ما بغينا، اسيه ما عندها والو. خوتي هضري معايا بالعربية، راه ما فهمتش الفرنساويه. شتي ياك؟ زوينة تبارك الله، هي شوية مميزة على خساتها. شي انا قلت لك، اش قلت لك من النهار الاول؟ قلت لي ما هذه قلت لك انا الزينة مروه فيهم. قلت لك مينحه عليها. اه، وانا قلت لك ما قلت اسيه. لك طويلة ومجرده. سكتوني سكتوني سكتوني، مابقيتش باغا نسمع التخربيق ديالكم. مالك؟ اسيا ما عندها والو، ساقطه عليها الاهليه، ولا خاصاتكم شي حاجة غتجيو عندي انا اللي نعطيها لكم. ايوا صافي، مني الزين والفن. شوفي. يلا يلا يلا، نوضوا عليا، خلوني عندي خدمه، ما فيا ما يبقى لي. سمعيني سمعيني. نعم. ديال الشابان ديال cadeau. ما خلينا من الشابه، ما كعزيز عليك العفن. خليه يدوي، نسمع اش كيقول. انا عارف اسيا ساقطه، ماشي اللي ناجحه. شوفي إيه مروه، علاش ما نديروش يدي في يدك وان شاء الله. انا شي دماغك. نوض عليا الله يرحم الوالدين. وغير سمحي. ما استحملتكش، ما استحملتكش. دماغك افكار زوينة. راه راه شي بو عزه اللي مشمكر اللي كان حضر نهار عطيتو فكرة مشى للحبس، مشى لفرنسا. شوفي ما محتاجش الافكار ديالك. دماغك مع حتى الشيطانية ديالي، مع البراءة ديال امي، والله تمشي بعيدة النيت. وبربي قلت لك تا غتمشي بعيد. والله تمشي راك. صافي يلا سير دير شي افكار جديدة، شي افكار زوينة اللي تقدروا تزيدونا لقدام ورجع عندي. صافي يلا سيروا. صافي. عافاكم عافاكم، نوضوا سيروا خليوني عافاكم، عندي الخدمة. صافي خذ اللي بغيتي، راه كلشي ديالك. ها نوض تخيط. نوضوا عليا خليوني. الله يعطيك من عنده بني. سير الله يعطيك من عنده. امين امين. يلا نوضي، يلا نوضي نوضي اخالتي، نوضي نوضي نوضي. ناري كارثة مع هاد جوج. ندمت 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 على النهار اللي دخلت. بغيت نصور. الشريف سير سير، قلت لك عندي خدمة عندي خدمة عندي خدمة. سير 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 سير. هذاك المشطه. غاسل سير، خذ اللي بغيتي اللي بغيتي اللي بغيتي خذها، اللي بغيتي خذها. شكرا لاله مروه. ما بقيتش قادرة نستحملهم، ما بقيتش قادرة نستحملهم. انا اللي درتها لراسي، انا لا كون بقات اسيه ساكته ما كدويش ولا ندير هاد الكارثة كاملة. ولكن ماشي مشكلة، انا دابا كنقاد ليهم الضربة القضية اللي غيخرجوا عليا من هنا وغيخليو كزينة ويخليو ليا. اش بغيتي تعاود لي وليدي؟ ما عندي ما نخبي عليك امي. اش بغيتي؟ مولات كزينه اللي كنا قسمنا هادي 3 سنين. ولا 3 سنين هادي؟ عقلتي على ال plan؟ اييه. كنا قسمناها على الخاوي، تما الفلوس راه محطوطين في الطوكين. لقينا هذيك خاوية. اش نقول لك امي؟ اش ثاني عندك شي plan ثاني؟ بان لي امي، بان ليا وقيلا خصنا نعاودوا العملية. انا راه كاين جوج درك هذيك. ولكن نهار اللي قسمنا مولات كزينه كانت ضعيفة، بانت ليا مروه هي غتصفيها لينا. ناري تا غتقتل مروه. هادشي اللي بان ليا. وراه كاين اختي كاين نديرو هذيك الهبيلات. هذيك هبيله. انا نشوف خصنا نركزوا على مروه. قاديت الخطة. اش درت؟ راه مروه راه بلاصة فين كتنعس فيها، اليوم غنتسلتو لها بالليل. انا غنهز المخدة، انت غتحكمي ليا مزيان، انا غنخنقها. سمعتيني؟ وخبارنا بيدي حد. داز لك الهبيله ديال خالتها هذيك راه غتموت بالخلعه قبل ما تلحق ليها. شوفي امي، كوني معايا مراة. ايه. وطيري معايا اليوم الضربة غنضربوها. وخصك ترد البال. اش كتعرفي ليا؟ بعد هذيك 3 سنين باقا لا حس لا خبر. هضرتنا هنا. زازي تعالي حست مولاتها تا هي تعالي. موتي عدوة الله، موتي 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 عدوة الله. تورك تورك. اش كدير؟ كيف وجهي؟ والله يا بوك اليوم هذاك الورد كامل غناخذو. والله يا بوك حتى الحس ما غاديش تقيد. مزكان. اش كدير؟ ها؟ راسك نشوف. ها. هاد التدليك صيني. حصلتي. التدليك ديال شناهو؟ قال لك الدورة الدموية كتكون في الرجل. زيد زيد قدامي، زيد. اليوم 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 هذه هي الاخرى ليكم. زيد قدامي. كيفاش زيد قدامي يا بالقتال الاخر. زيد حصلت. حبيبه كبيرة شوية. بغيت نقول لك واحد الحاجة اسيه، دابا كزانه ولات ديالك. هذوك جوج شمكاره جريت عليهم مشاو. كيفاش؟ وكيفاش ما داوش كزانه؟ ما داوش كزانه، دابا كزانه ولات ديالك. ما فهمتش اختي مروه. كزانه دابا ولات ديالك، ما بقى حتى شي واحد غيتشارك معاك فيها، وهذا الشيء كامل بسبب هادي. علاش هادي شنو فيها؟ عقلتي على هادي نهار عطيتها لك؟ ايوا يا لاله هادي، شوفي هادي c'est une caméra، voilà درت فيها كاميرا وبقيت كنسجلهم وكنصورهم H24 حتى البارح، ومن الزهر ديالهم سمعتهم في التليفون كيتفقوا هو وديك الحماره ديال مو، كيتفقوا باش انهم يقتلوني. ما طرالك والو؟ ما تخافيش، ما وقع ليا والو. كانوا كيتفقوا انهم يقتلوني. علاش؟ ومن وراها يقتلوك نتيا، كيف ما داروا لماما تكزانه. ماما تكزانه السيدة اللي كانت متبنيه كزانه قتلوها. قتلوها؟ اييه. حنا دابا مدخلين قتاله للدار. اييه لاله. شفتي الحب ديالك للحيوانات بهذه الطريقة الهستيريه فين وصلنا؟ خلانا ولينا دخلنا en fait ماشي حنا اللي دخلناهمش لدارنا، الحمد لله ملي ما ديتهمش للفيلا ديالنا وجبتهم غير لهاد الدار. متاكدة عمرهم غيديو كزانه؟ صافي راه عيطت للبوليس وراه غيكونوا دابا شدوهم، لان 3 سنين دابا البوليس كيقلب عليهم، راهم recherchés، راه مجرمين هادوك. دابا هما قتلوا السيدة اللي كانت مربيه كزانه باش يشفروها. قتلونا حتى حنا. اييه راني سمعتهم، راه عندي les vidéos les enregistrements كلشي داكشي عندي، راه هو اللي وريتو la police. ناري اختي كون ما كنتيش اختي مروه كون ضاعت، كون قتلوني. ايوا شفتي الحب ديالك هذا راه ما بقاش حب عادي. شتي دابا كزانه. ايه بغيها، ولكن ما تبغيهاش بهذيك الطريقة اللي مريضه. بصح عندك الحق، ولكن دابا كزانه تبقى عندنا ياك؟ غتبقى عندنا كزينه حبيبه، وهذوك الشمكاره وهذوك المجرمين مشاو صافي، شد عليهم البوليس. كزينة عيطي لها، عيطي لها. كزينه. كزينة، كزينه. اجي اجي كبيده، اجي. اجي مامي، اجي. اجي. تي مقلقه، تي عارفه شنو يقتلونا. دابا هي جاتها بحال واحد la dépression، لان حتى هي مسكينه كانت مولفاهم. انا غادي نتهلا فيها وغندير اكثر من بنتي، عمرني غنتخلى عليها. بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع، ما بغيتكش تبقاي معلقه بكزينه فحال هكا. خرجي، رجعي للخدمة ديالك، رجعي لحياتك. صافي انا تلاقاي كنوعد. حتى نتيا مع شي واحد، تزوجي، ولدي وليداتك. ايه c'est bien d'avoir un chat dans sa vie، ولكن ماشي à ce point. انت دابا راك وليتي obsédée ب les animaux. عندك الحق اختي، انت اللي عندي اصلا. الله يخليك ليا. انا كنت بغيت وكزينه، ولكن ما بقيتش نفضل عليك. عاوتاني كزينه؟ شنو قلنا اختي؟ صافي، ولكن كزينه غادي نتهلاو فيها ياك؟ نتهلاو فيها وتهلاو فيك حتى نتيا. صافي اختي.